السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم toujours عند اخينا original. رانا في ال magasin تاع بريده. خوتي، اخينا دائما يبعث لنا تفتوفه، حنا تفتوفه مع تفتوفه مع تفتوفه مع تفتوفه، نصوروش تفتوفه كبيره. خوتي، نبداو. دخلنا اليوم Balance، حاجة ما شاء الله. خوتي، تبعني مليح. هذه واش من la pointure تاعها؟ هذه في ال 46 et demi. صح. او 45 et demi. خوتي، حاجة ما شاء الله، New Balance غنية على التعرف. basket New Balance عندنا حبه واحدة هكذا 46 et demi. Bon خوتي، عندنا في la couleur هذه حاجة ما شاء الله، basket خفيفة New Balance معروفه. كيف كيف 40 avec 5 مع 6 تشبه. 6. 45 45 خوتي، 46 45. مرحبا بكم عند اخينا original. عندنا حبه هكذا خوتي، هاي كيف تجي دايرة هذه، حاجة شابه ما شاء الله، New Balance ما عندنا ما نهضروا عليها، غنية عن التعريف. هذه 44 صافي. عندنا 45 46 هذو، عندنا هذه 44. Bon ندير هذه كيف كيف، كل وحده ما تشبهش اختها، كل وحده ما تشبهش اختها. هذه واش من la pointure تاعها؟ هذه 43. عندنا 43، عندنا في ال cadet 39 et demi، toujours مع New Balance. شابه. هذه شابه غنية عن التعريف، des baskets غنيين عن التعريف. عندنا هذه فيها شحبات، عندنا 39 et demi toujours في زوج 39 et demi. مرحبا بكم دائما عند اخينا. هذه New Balance راهي في cinq magasins تاعنا، normalement نديرو لها البارح ما نسيناها، درنا لها اليوم خوتي. Bon عندنا الحبة هذه واش من la pointure هذه؟ هذه 36 et demi. اللي يلبس 36 et demi حاجة شابه تجي طالعه، حاجة ما شاء الله، toujours مع New Balance. عندنا الحبة هذه واش من la pointure تاعها؟ هذه 37 et demi خوتي، 37 ونص، حاجة شابه. وعندنا الحبة الاخرى كاع هذه في 36، هذه كاع plaque plaque تجي هنا بالدا. هاي New Balance هنا كي تجي هنا زيد تشوف خوتي، كي تلبسها في رجلك زيد تعرف صوالح بزاف. اي حاجة لازم تعبرها وتلبسها باش تشوفها كيف خرجت عليك. شرفونا بحضوركم عند اخينا original. تبعونا مليح هذه السمانه خوتي، كاين كل يوم جديد، يوميا جديد، سلعه في ال dépôt ما شاء الله، كل يوم تدخل سلعه. شرفونا بحضوركم ومرحبا بكم 58 ولاية، و toujours تحية اخينا. والبارح اخينا اللي ربح، ماشي انا اللي ربحت، اخينا ما قال احنا نربحوا، صح اخينا هو اللي ربح. ربي يحفظكم خونا سيف الطيبون. Mon gérant تاعنا مش قاعد يهضر معنا هذا النهار، شوف لنا mon gérant، عطينا كلمة mon gérant، عطينا على كل live mon gérant، عطينا كلمة. ها بركة، مرحبا بكم خوتي عندنا في les cinq magasins بصح بليده هي الاولى. ربي يحفظكم خوتي، ترقبونا كل يوم جديد، كل يوم جديد، كل يوم جديد. ربي يحفظكم والسلام عليكم.